نهارها يودي. شوف ديما l'affaire تجي في النص. ايه affaire solde خلاص. شوف تقولي carrelage تاع بكري. تاع جدي. ايه هاك تلقى كاظم الساهر هنا يدور. قربوا قربوا، اروح اروح نفتحوا لهم من هيك نفرغوا لهم شوية affaire ات. دوكا مادام العشية جات. الله يبارك الله يبارك. هكدي تختوخ ايمنة. اروح اروح اروح، اعطيهم المول العجيب. ها العجيب العجيب العجيب. المايدة هذه هي دخلت. ها المول العجيب. ال rose ال rose راهي جات، كسرت لي حبة في الطريق déjà. مايدة هذه هايلة هايلة هايلة، ما كفاتنيش فور، قلت لي نجيب منها 1000 حبة. طربك ولا غطربك. شوف راكبة واجدة وثقيلة وخشينة وكل شيء وكاع. شوف كدا بعناها 170 و 180. كدا بعناها ال rond اللي كنا راكبو فيها هذيك 195. 195 هذه قداه خيل 145 الف برك 145 ولا غير 145. 145 كيعطيك الصحة قد الصغير. 145 المول العجيب 35 راه كاين متوفر. زيد راه كاين جغاجيغ بغابيغ شكاشيك. الكوطة راهي جات. noir مزات ولا خلاص؟ قريب تخلاص. روح وما قعدلهاش. عندك ابو بلد. اجبد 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 اجبد. تشوتشو احسنتي تي ثاني بنيتي. مرحبا بك. نسيتك تضحك، قالت لي احسنت، قلت لها احسنت. اصبر اصبر هبطي هذه نطلقوها ومن بعد. merci merci يعني شكرا شكرا يعني ميرسي. شفت عرفت هذه الطربق هذه l'affaire. الشارع تاع بطاطا والشارع تاع طوموبيلات تاع ديار. كان زينة 3 pièces كيما راهي، 3 pièce ات ب 15000 للزرودية والجزر. هبط هبط هذه انا شوفها راح تطيح. وريهم يا نوشة ضربوشة. تاعش هذه ايوا يا ابو العم. وين شفتها؟ ما نطلقش حتى حاجة مخلوق ربي. يا حاط قلب وربي من هي. زيد زيد ديرهم هذه ثانية. دخل المول العجيب هذه تاع المكياج، باش يستفوا مكياجاتهم واموراتهم. روح لا عجيب غرائب. كل يوم العجيب، كل يوم غير هاك وهاك. زيد دخلوا المول العجيب. العم العم حقه العم. اما لو شنو هي العم. تاع البيدون تاع التسياق ثاني راه كاين. غدا تشوفك ما يضربوك بولا zéro في البليده. داخل المحل. ها ارواح يا سيدي ندخلوهم المحل. يا ودي راه الغاشي ما تصلحش ما بالحبه قداه. وين 85 50 45 5 ها 40 40 برك روح. المهم هذه 50 وهذيك 85. دايرة 85. المخاد صغار مازالوا ولا خلاصوا؟ مازالوا كاينين ودوك يدخلوا ان شاء الله. على حنا ما لقيناهمش داخل. شنو هما المخاد؟ لا كاين. سقسيتي سقسي. ها ما راه ما بقاوش بزاف واليوم يزيدوا يدخلوا ان شاء الله les modèles. سليمة المخاد واش مازال؟ المخاد كاينه. ها كاينين هما كاينين. هم داخلين اليوم les modèles. ها ها تاع الحروف راني قلت لهم. مساء النور. دقيقة برك هاني جاي دركم فيه. قلنا المايده هذه 145 الف برك، بهيونه كبيرة صغيرة شابه كاع الشا كاين. المهم فيها live مشكشك الليله، مرحبا بكم، تهلاونا في روح. اي كاينه خرده باهيه لداخل من بعد ان شاء الله نوريها لكم. هذه الحياة. الزقويطي في المرميطي هذه ما تعرفهاش. هيا ميشا بشبوشه بعد ان شاء الله، هيا ندير لكم live بكري اليوم ان شاء الله.